واكتشفنا المفاجأة المتوقعة ان الراجل ده كان عنده CML او كرونيك مايلويد ليوكيميا. حالة رقم واحد، جاية لنا بأنيميا 10 ونص، الهيموجلوبين بتاعها قيمته 10 ونص، ودي تعتبر مايلد أنيميا أو أنيميا بسيطة، كتير من الدكاترة مش بيهتموا بيها أصلا. ولكن هذا الدكتور المحترم والماهر قرر إن هو يتأكد هل سبب الأنيميا فعلا نقص حديد زي ما هو شاكك ولا في سبب آخر. لما عملنا الأيرون بروفايل أو ما يسمى بتحاليل الحديد في الدم لقيناها كلها نورمال وطبيعية. فورا هنا قررنا ان مش السبب خالص هو نقص الحديد، ولكن هناك سبب اخر لازم نعرفه مع بعض. وهنا قررنا ان احنا نعمل البلاد فيلم او الفيلم الدموي ونرجع خطوه لورا كده ونعيد صوره الدم الكامله عشان نشوف احنا ماشيين صح ولا غلط. وهنا كانت المفاجاه ان احنا لقينا علامتين مهمين جدا في البلاد فيلم، وهو وجود البلازما سيل، وده مش منطقي خالص ان هي تكون في البريفر بلاد الا لو في مصيبه هقول لكم عليها دلوقتي. الحاجه الثانيه ان الار بي سيز عاملين شكل ما يسمى بالرولو، يعني الكوينز كده بتاعت الكوينز الفضيه كده لما ترصها على بعض وكل عمله مرصوصه على الثانيه، ده شكل الرولو واللي هنشرحه اكتر باستفاضه تحت الميكروسكوب. وهنا كانت المفاجاه ان البيشنت او المريضه ديت تعاني من وجود مرض اسمه المالتيبل مايلوما، وهو نوع من انواع سرطانات الدم، واللي بالتحاليل التشخيصيه فعلا او التاكيديه طلعت ان هي مالتيبل مايلوما. وهنا بدل ما تاخد حديد وتروح خدت ايه؟ خدت كيموثيرابي، ولكن كان سبب اقوى ان هي ما تموتش في صمت واحنا مش عارفين ايه السبب، ولكن تاخد علاجها وتعيش فعلا فتره اطول، وكله طبعا بقدر الله وبتوفيقه. حالة رقم 2، جايبة طفلها عشان لحظة بعد ما جه من اجازته السعيدة عند جدته في البلد ان لونه شاحب شوية واحتمال يكون عنده شوية انيميا. سحبنا العينة ودخلناها على الجهاز، اتفاجئنا ان الانيميا عنده او الهيموجلوبين عنده طالع 4.5، وده رقم يخض جدا ولازم معاه ننقل دم فورا، لان احنا لما بنقل عن 7 مللي جرام او نقل عن 7 جرام بالديسيليتر للهيموجلوبين لازم فورا ننقل دم علشان عضله القلب ما تتوقفش عن النبض والطفل ده يتوفى. ولكن قبل ما ننقل دم ونخض الام ونقول لها لازم تنقلي دم حالا، لازم نعمل تحاليل تاكيديه لسبب الانيميا وسريعه علشان نوصل للسبب، لان احنا لو نقلنا دم وبدانا نسحب عينات عشان نشوف سبب الانيميا دي طبعا هنكون بنسحب دم مش دم الطفل اصلا، لانه نقل دم كتير بره عنه او بره عن جسمه، لان هو فقد جزء كبير من الدم اللي داخل جسمه وداخل الدوره الدمويه. وهنا عشان نعرف سبب الانيميا قررنا نعمل الاجراء البسيط اللي بنشرحه في سلسله الفيديوهات دي في الورك شوب العظيم اللي هنشرحه النهارده وخلال الايام القادمه، وهو البلاد فيلم. خدنا نقطه دم مقدارها 10 مايكرون على شريحه ازاز، فردناها ولما جفت صبغناها بالصبغات الخاصه بالبلاد فيلم، وبدانا نفحص هذا الفيلم الدموي العظيم عشان نكتشف ان في علامتين مهمين تحت الميكروسكوب، وهي وجود البايت سيل ووجود بعض الخلايا التي تسمى الجوست سيل، ودي من علامات انيميا الفول او نقص انزيم الجي 6 بي دي. وشخصناه فعلا بانيميا الفول بعد ما خليناه يمتنع عن البقوليات لمده 3 اسابيع لشهر، وسحبنا له عينه جديده عشان نكتشف ان الانزيم ده فعلا عنده قليل، ومنعناه طبعا من اكل البقوليات وبعض الادويه اللي بيحذرها او بيحذرنا منها الاطباء عشان ما تعملش تكسير في الدم وتتكرر عنده الاتاك مره ثانيه. الحاله رقم 3، امام وخطيب سنه 45 سنه، مشكلته المتكرره بقالها اسبوعين ومش لاقي لها حل ان عنده زياده في كرات الدم البيضاء في تحليل السي بي سي او صوره الدم الكامله، ومحتار مش عارف يلاقي سبب للعدوى اللي عنده دي، لا في نزله شعبيه ولا نزله معويه ولا التهابات في المسالك ولا اي سبب. يروح للمعمل ده يعمل له وظائف كلى، والتاني يعمل له وظائف كبد، والتالت يعمل له تحليل بول وبراز وحاجات مش عارف يوصل منها التشخيص. هنا طبعا قلت له هات لي الفحوصات اللي انت عملتها ويلا بينا نعمل اجراء بسيط وهو البلاد فيلم. خدنا منه ال 10 مايكرون لزاز، حطيناهم على شريحه الازاز بتاعتنا وفردناها وصبغناها بالصبغات الخاصه، واكتشفنا المفاجاه المتوقعه ان الراجل ده كان عنده CML او كرونيك مايلويد ليوكيميا، وده نوع مشهور جدا من انواع الليوكيميات، وحطيناه طبعا على التشخيص الصحيح عشان يبتدي ياخد الكيموثيرابي بتاعه ويتعافى. ولزوجة الدم اللي بدأت تزيد عنده ممكن تعمل له جلطات لا قدر الله، وجسمه اللي كان بينهار داخليا من غير ما يحس عرف سببه وقدر يوقفه سريعا عن التطور ويوصل لمراحل متأخرة، فكنا سبب للتشخيص بدري. وان شاء الله كل المفاجآت ديت وغيرها كتير هنقدر نشخصها بالاجراء البسيط اللي احنا هنشرحه، واللي مش كتير من الناس بيرضى يعلمه يعني، ولكن هو باب مهم للتشخيص ومفتاح مهم للتشخيص لحالات كتير هنشرحها ان شاء الله في الورك شوب دي. انا وائل هنداوي، طبيب بشري، مدير معالي مستشفى العبور للتامين الصحي،
ومدير معامل مستشفى السلامة التخصصي، ومدير وصاحب سلاسل معامل هنداوي ومعامل ابن سينا. دي قناة لاب جيرني، واللي بتعلمك كل حاجة في مجال التحاليل الطبية من الصفر حتى الاحتراف. وده ورك شوب البلاد فيلم اللي بنكتشف فيه الكثير من الكوارث عن طريق نقطة بسيطة من الدم بنحطها على شريحة ونصبغها ونفحصها تحت الميكروسكوب. فلو انت مهتم بالمجال ده وعايز تتعلمه بشكل مختلف عن الآخرين، فلازم دلوقتي تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل الإشعارات بأي حلقة تنزل جديد، عشان تتعلم معانا واحدة واحدة وتتميز في هذا المجال. علشان مبدأنا في هذا المجال إيه؟ ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. فيلا بينا حضر القهوة الجميلة بتاعتك أو كوباية النسكافيه علشان نبتدي رحلتنا في تعلم البلاد فيلم، وهنشرحه باستفاضة كل التريكات اللي هتقابلنا من الناحية النظرية وكمان تحت الميكروسكوب. ويلا بينا.